السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نتعرفوا على بزاف ديال الاخبار. اول خبر اللي غادي نهضروا عليه اللي هو ديال التلقيح. فكيف ما كتعرفوا كانوا كيقولوا التلقيح غادي يكون اختياري ماشي الزامي على الناس، ولكن كنت ديما كنقول لكم ان غادي نديروا اللقاح غير بالسياسه بلا ما نحسوا. فاليوم اسبانيا كتخرج وكتقول لهم غادي يكون واحد القوانين اللي صارمه، اي واحد ما غاديش يدير التلقيح غادي تدخل الاسم ديالو في اللوائح السوداء. ماشي غادي تدخل الاسم ديالو غير في اللوائح السوداء ديال اسبانيا، ولكن ديال الاتحاد الاوروبي كامل. واليوم الجريده الرسميه كورييري ديلا سيرا اللي هي واحد الجريده رسميه كاينه هنا في الطاليان كتقول لكم وكتنزل الخبر اي واحد غادي يسافر خاصو ضروري يكون معاه الدفتر الصحي. كيف ما قلت لكم البارح غادي يولي واحد الباسبور اللي صحي اللي خاصك فين ما مشيتي تهزو معك من ناحيه السفر، يعني غادي يولي الزامي في المطار. فبالنسبه للناس اللي غادي يسولوني امتى غادي يبدا هذا الدفتر الصحي فغادي نجاوبكم على جميع الاسئله ديالكم. اما بالنسبه للتلقيح في الطاليان اولا في الاتحاد الاوروبي راه بدا غير البارح، وبداو غير بالناس اللي خدامين في القطاع الصحي بحال اللي كيخدموا في السبيطارات، فرمليات، طبيبات، هما اللي بداو بيهم. في هذا الفيديو غادي نهضروا على اسينيو اينيكو. فبالنسبه للناس اللي ما عارفينوش كنا هضرنا عليه مده هذه، هما اللي كخص الاطفال اللي غادي يبقاو يتخلصوا حتى يديروا 21 سنه، يعني ملي كديري 7 اشهر ديال الحماله حتى كيدير السن ديال 21 سنه غادي تبقاي تخلصي عليه على حسب الايزي ديالك من 250 اورو، من 200 اورو عفوا حتى ل 250 اورو. فاليوم في القانون ديال الميزانيه حطوا عليه 3 ديال المليار اورو لعام 2021. غادي نشوفوا كل التفاصيل فيما يخص هذا الموضوع هذا. وفي هذا الفيديو ضروري ما غادي نشوفوا الحاله الوبائيه في الطاليان كيف ديما، شحال تاع الناس اللي تصابوا، شحال تاع الناس اللي تشافوا، وشحال تاع الناس اللي ماتوا. فاول حاجه اللي غادي نبداو نهضروا عليها هو التلقيح، اللي الخبر جا في الكورييري دي لا سيرا اللي كيقولوا انهم في العطله الاولى من بعد الكوفيد، يعني من بعد هذا المرض هذا، يعني تقريبا غادي يكون هذا الشيء في الصيف. قال لك الا بغيتي تمشي للمطار قالوا ان الباسبور العادي اللي كنسافروا به والبي ديال الطياره ما غاديش يكونوا كافيين باش انك تسافر. يعني قال لك حاليا الشركات ديال الطيران والمطارات كيوجدوا قال لك باش يدخلوا هذا الباسبور الصحي اللي غادي يكونوا فيه جوج ديال الحوايج. اول حاجه اللي خاصها تكون فيه اللي هي التحليله ديال كورونا اللي خاصها تكون سلبيه، وخاصها تكون فيه الطبعه بانك درتي التلقيح. حاليا قال لك كيوجدوا المشاريع ديال هذا الدفتر الصحي، كيقولوا اما غادي يكون في التليفون ديالك كيف ما كتشوفوا معنا في الصوره. هذاك السيد كيوري لهذيك السيده اللي هازه ليه الباسبور ديالو يعني التلقيح بانه راه داير التلقيح، غادي يكون على شكل تطبيق يعني ابليكاسيون اللي غادي تنزلها في التليفون ديالك وفيها جميع المعلومات الشخصيه ديالك. اما اولا غادي يكون على شكل باسبور صحي. فهنا كاينين بزاف ديال الناس خصوصا الناس اللي كبار في السن ما كيعرفوش بحال هاد الامور اللي في التليفون، فمن الاحسن انهم يديروا على شكل باسبور صحي. فهنا غادي يكونوا جوج الاحتمالات، وعلى ما اظن غادي يديروهم بجوجهم، حيتاش بزاف تاع الناس اللي ما كيعرفوش انهم يقدروا يهزوا التليفون ديالهم في المطار ويوريو المعلومات الشخصيه ديالهم. فهنا غادي نجاوب الناس اللي كيسولوا امتى غادي يبدا هذا الدفتر الصحي اولا هذا الباسبور الصحي. فحاليا كيوجدوا كيف ما شفتوا معنا، راه مازال كيوجدوا مع المطارات مع الشركات. فحاليا باقي ما قالوش بالضبط امتى غادي يبدا، سواء النهار اولا الشهر. فكيقولوا غادي يقدر يكون في الصيف، ولكن ما قروش بالضبط امتى غادي يكون. ودابا غادي نهضروا على اسينيو اينيكو اللي كانوا كيسولوا عليه بزاف ديال الناس. فاليوم في القانون ديال الميزانيه اللي حطوا عليه 3 ديال المليار اورو لعام 2021 كيف ما قلت لكم المراه ملي غدير 7 اشهر في الحماله غادي تبدا تخلص على الابن ديالها حتى يكمل 21 سنه. غير هما غادي يحيدوا بزاف ديال المساعدات، تقريبا غادي يخليو غير هذا. فبالنسبه للثمن اولا الخلصه اللي غادي تكون من 200 اورو حتى ل 250 اورو على حسب الايزي ديال كل شخص. اما بالنسبه للعائله اللي عندهم وليدات وزائد عندهم وليدات اللي من ذوي الاحتياجات الخاصه، فهادو غادي يكون الخلاص ديالهم اللي زايد قالك ما بين 30% حتى 50%، يعني اكثر من 200 اورو حتى ل 250 اورو.
يعني غادي يكون طالع عليهم ب50% او لا 30%. فبالنسبه للوليدات اللي عندهم ذوي الاحتياجات الخاصه فهادو غادي يبقاو يتخلصوا مدى الحياه، يعني ما داروش لهم واحد السن محدد بحال الوليدات اللي غادي يكونوا عاديين اللي غادي يوصل السن ديالهم حتى ل 21 سنه، ومن بعد هذيك الساعه الوليدات غادي يكونوا خدموا ان شاء الله. فاليوم تم الموافقة عليه، وقالوا أنه غادي يبدأ إن شاء الله نهار 1 يوليوز، يعني 1 في شهر 7 غادي يبدأ هذا القانون هذا. فبالنسبه للناس اللي غادي يسولوني واش اللي غادي يستافد خاص ضروري تكون عنده الكارطه ديال ديما اولا غير بيرميسو ديال عامين، فهما قالوا اي واحد غادي يمكن ليه يستافد، يعني خاص ضروري تكون عندك غير الاقامه ديال عامين هنا في الطاليان، تكون عندك غير عامين هنا في الطاليان عندك الحق انك تستافد، يعني كل شيء تقريبا غادي يستافد. والقليل اللي عنده هنا عنده البيرميسو ديال عامين، يعني تقريبا كل شيء غادي يستافد سواء المهاجرين او لا الطاليان، ماشي بالضروره تكون عندك جنسيه او لا عندك الكارطه ديال ديما، فقط تكون عندك الاقامه لمده عامين هنايا في الطاليان عندك الحق تستافد، وليداتك حتى هما يستافدوا. اما بالنسبه اللي غادي يزيد الولد الثالث، يعني عندك جوج ديال الوليدات وغادي تزيدي الولد الثالث، فقال لك غادي يزيدكم 20%، يعني تقريبا داروا بحال شكل القانون ديال فرنسا. ودابا غادي نجيو نشوفوا الحاله الوبائيه في الطاليان. كيف ديما غادي نشوفوا شحال تاع الناس اللي ماتوا، شحال تاع الناس اللي تصابوا، وشحال تاع الناس اللي تشافوا غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. فبالنسبه للتاريخ ديال اليوم اللي هو 28 ديسمبر، يعني 28 في شهر 12، اول حاجه اللي غادي نبداو بها غادي نشوفوا شحال تاع الناس اللي تصابوا اليوم. فبالنسبه للعدد ديال اليوم اللي هو 8585 واحد اللي لقاوه مصاب غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه، يعني هادو الناس اللي داروا لهم التحاليل في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه ولقاو 8585 واحد. الله يجيب لهم الشفاء عن قريب العاجل ان شاء الله. ودابا غادي ندوزو نشوفوا شحال تاع الناس اللي ماتوا اليوم في الطاليان. فبالنسبه للعدد ديال اليوم اللي هو 445 واحد اللي مات غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. كنتاسفوا لهاد الناس، والله يشافي جميع المرضى يا ربي امين. اما بالنسبه للناس اللي ماتوا الله يرحمهم والله يرحم جميع موتى المسلمين. ودابا غادي نشوفوا شحال تاع الناس اللي تشافوا اليوم في الطاليان. فبالنسبه للعدد ديال اليوم الحمد لله طالع العدد هو 14075 واحد اللي تشافى غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. فالحمد لله والشكر لله. فهادو هما اخر الاحصائيات ديال اليوم. غادي نكون وصلنا نهايه الفيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم، كنشكر اي واحد شارك معنا في القناه. اكيد الا كنتوا اول مره غتشوفوا معنا هذا الفيديو مرحبا بكم في قناه حسناء ايطاليا، مرحبا بكم كاملين. ما تنسوش تشاركوا معنا في القناه وتفعلوا الزر ديال الجرس باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد. ومن هنا غادي نقول لكم مع السلامه، واحبكم جميعا في الله. ودائما ولن ننسى لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. تلاقوا ان شاء الله فيديو جديد، مع السلامه.